السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم في فيديو جديد، هذا المرة خاص بلي زو اف اف. غيكون لو اف اف ديال تيست جو 2019، واخيرا لقينا الامتحان بعد بحث طويل. ما عرفتش علاش هذا الشح هذا في تقاسم الوثائق وتقاسم الامتحانات، لقيتو في واحد الجروب وما كاملش. دونك نخدمو هادشي اللي لقينا ويحن الله في البقية. دونك نبداو بالكونتابيليتي اناليتيك دي زونتربريز. Dossier numéro 3, contrôle gestion comptabilité analytique des entreprises. Donc عطاونا عليها 20 نقطة. Donc Label est une société anonyme spécialisée dans la fabrication de produits agroalimentaires. Elle commercialise depuis peu de temps un nouveau produit NutriBio. Celui-ci est constitué de trois matières premières M1, M2 et M3. Après traitement, le produit résultant est immédiatement conditionné dans des boîtes de 500 grammes نص كيلو. دونك هادشي غنحتاجو، ممكن اننا نرجعو ليه من بعد على حسب المعطيات اللي غنحتاجو. دونك عطاونا لي زانفورماسيون ريلاتيف على كونتابيليتي اناليتيك دو ديسمبر. دونك غنديرو الاناليتيك كونتابيليتي اناليتيك ديال ديسمبر فقط، يعني غير شهر. نردو البال هاد المسألة هادي. هنا عطينا لي سول achat de la période concernant les matières premières. هادشي اللي شرينا. après avoir retiré les charges directes، دونك حيدنا لي شارج ديريكت، غيبقاو عندنا غير لي شارج انديريكت هنا. وعطينا لي ستوك اللي كانوا ديال الماتيير بروميير 2 ولي شارج سوبليتيف. la consommation de matières premières، donc consommation ديالنا. عطاونا معلومات، عطاونا tableau de répartition des charges indirectes. Voilà, travail à faire, calculer le montant total des charges indirectes de la comptabilité analytique. Donc أول حاجة خصنا نحسبو le montant total des charges indirectes. Bien sûr كيفاش غادي نحسبوها؟ دونك هو هذا المونطون اللي كاين هنا، هذا خصنا نحسبوه حيت بيه غادي نجبدو ديستريبيسيون. دونك انا اللي كنعرف ان المجموع ديال هاد الشيء كامل غيعطيني هاد التوتال، ولكن انا ما عارفش ديستريبيسيون، دونك ميمكنش لي نجمع. دونك خصني نعرف لي شارج د كونتابيليتي اناليتيك شنو هما. بيان سور راه غتلقاو الفيديوهات في يوتيوب راه موجودين ديال الشرح، وبالنسبه للشين ديالنا راه كاين فيديوهات غادي تشوفوهم الفوق على الشاشه ديالكم، او الديسكريبسيون غتلقاو لي ليان باش ممكن تشوفوا الدرس ديالكم. دونك لي شارج دو لا كونتابيليتي اناليتيك شنو كيساويو لي شارج ديال الكونتابيليتي جينيرال ناقص لي شارج نون انكوربورابل بلس لي شارج سوبليتيف. دونك اول حاجه خاصني تكون عندي هي نحسب لي شارج دو لا كونتابيليتي اناليتيك، او عفوا لي شارج دو لا كونتابيليتي جينيرال، يعني خصني نحسب هادشي كامل. هادشي كامل خصو يتحسب، نجمعو وغنقص منو لي شارج نون انكوربورابل ونزيد عليه لي شارج سوبليتيف. فاهمين؟ دونك بداو على بركة الله الحساب ديالنا. دونك هي 345,000 بلس 351,500 بلس 720,000 بلس 354,000 بلس 156,000 بلس 281,400. فوالا هادو هما لي شارج دو لا كونتابيليتي جينيرال.
انديريكت بيان سور. دونك حيدنا منهم، راه قال لك غوتيغي لي شارج ديريكت. دونك حيدنا لي شارج ديريكت، بقاو عندنا لي شارج انديريكت. هذا هو المجموع ديال لي شارج ديال كونطابيليتي جينيرال. شنو قلنا كنحيدو منهم؟ كنحيدو منهم لي شارج نون انكوربورابل. شنو هما لي شارج نون انكوربورابل؟ حسب الدرس ديالنا هما لي شارج اللي كينتميو للكلاس 6 بيان سور، كيكونوا في كلاس 6 ولكن في الروبريك 6 5، يعني شي حاجه اللي نون كورونت. شنو هي الحاجه اللي عندي نون كورونت هنا؟ هي هذه فقط اللي عندي، والامورتيسمون ديال لي فري بريليمينير. هنا ما عنديش لامورتيسمون ديال لي فري بريليمينير، عندي دوطاسيون زامورتيسمون، ما عطاونيش شي معلومه على لي فري بريليمينير. دونك غادي نقص غير هذه فقط، هي ناقص 156,000، وبيان سور غنزيد عليها لي شارج سوبليتيف اللي هما 34,680. هي 2,036,580. اذا غنحطها في الطابلو ديالي 2,036,580. فوالا. دونك دابا ولا ساهل انني نلقى المونطون ديال ديستريبيسيون. شنو هو المونطون ديال ديستريبيسيون؟ نحسبها انا ديريكت بالاكسل. دونك تساوي هو هذا المونطون ناقص لا سوم، ناقص لا سوم ديال هادو بثلاثة، ناقص لا سوم ديالهم شحال غيعطينا؟ 346,500. فوالا. دونك انا جاوبت على السؤال الاول، وبديت غادي نبدا نجاوب على السؤال الثاني، حيت السؤال الثاني طلبوا مني نعمر لو طابلو ديال فوالا كومبليتي لو طابلو دو ريبارتيسيون دي شارج انديريكت. دونك خصني نكمل. دونك انا عمرت ديستريبيسيون، بقى ليا الباقي. دونك شنو قالوا لينا هنا؟ عطاونا لا ناتور ديال لونيتي دوفر. قال لك 1000 كيلوغرام اشتي بالنسبه لابروفيزيونمون. دونك 1000 كيلوغرام خصني نجي نشوف انا شحال شريت ماتيير بروميير، شحال شريت فيهم. دونك هالاش هما هادو. دونك شحال شريت؟ شريت 300,000 زائد 200,000 زائد 125,000، عطاتنا 625,000. ولكن انا باغيها اون فونكسيون دو 1000 كيلوغرام، يعني غناخدها وغنقسمها على 1000 كيلوغرام غتعطيني 625. اذا غنحط هنا 625. بالنسبه للفابريكاسيون قال لك 1000 كيلوغرام فابريكي. دونك انا خصني نعرف شحال تفابريكا عندي. دونك هنا ما كاين حتى شي معلومات على شحال فابريكيت. عندي شحال بات، وعندي هنا كونسوماسيون. بيان سور انا غنكونسومي واحد 100 كيلو مثلا، شحال غيخرج ليا؟ راه يقدر يخرج ليا قل، يقدر يخرج ليا الا كانت عندي شي حاجه كتضيع ليا. المهم هنا عطاوني معلومه، قال لك لو تريتمون في بيردre 10% du poids global à l'ensemble des matières premières utilisées. يعني ملي كنجمع انا هاد لي ماتيير بروميير ايتيليزي، ملي كنشدهم كنجمعهم كنضيع في 10% من البوا. دونك شحال كنجمع انا؟ كنجمع 294,000 درهم، او عفوا كيلو، ها هي ديال الماتيير 1، وكنزيد عليها 160,000 ديال الماتيير 2، وكنزيد عليها 96,000 ديال الماتيير 3. شحال كتعطيني؟ كتعطيني 550,000 كيلو، ولكن قالوا لي انني كنضيع في 10%. دونك 550,000 كيلو غادي نقص منها 10% ديالها. شحال 10% ديالها؟ غنحيد زيرو.
غنحيد زيرو، دونك غنقص منا 55,000. 55,000 دونك هي 495,000. هاد 495,000 غادي نقسمها على 1000 لأنني اون فونكسيون ديال 1000 كيلو، دونك هي 495. إذا غنجي نحط هنا 495. كونديسيونمون شنو قالوا لي؟ قالوا لي 1000 بواط، دونك 1000 بواط، عندي 1000 بواط. شنو غادي ندير؟ انا عندي غنبقى غير هنا، لاحظوا معايا خصني عاوتاني نخدم اسيسيوزمون، ما نبقاش غير كنشير. دونك لاحظوا معايا انني اون فونكسيون دو 1000 كيلو، هنا اون فونكسيون دو 1000 بواط. انا اون فونكسيون دو 1000 كيلو خارجه عندي 495 اللي خرجات. دونك هاد 495 شحال غدير ليا من بواط؟ غنضربها في جوج. سيروا معايا حتى الاخر، انا غنضربها في جوج. شحال غتعطيني؟ غتعطيني 990. فوالا غنحط 990 هنا. غيجي شي واحد فيكم غيقولك علاش ضربتيها في جوج؟ علاش زعما؟ شوف معايا البواط او فوالا، ها هي البواط. شحال كتهز البواط؟ كتهز نص كيلو. والكيلو شحال فيه من نص كيلو؟ فيه جوج. دونك الا كانت عندي انا 495 كيلو، راه كل كيلو غيدير ليا جوج بواطات، يعني غادي نشد هادي ونضربها في جوج غتعطيني 990. فاهمين؟ دابا نجيو للديستريبيسيون. قال لك 1000 درهم دو شيفر دافير اور تاكس. واخا شحال غنبيع انا؟ هاو غنبيع 1,100,000 بواط ب5 دراهم. دونك 1,100,000 بواط ب5 دراهم غتعطينا 5,500,000 درهم. غنقسمها على 1000 ديما، يعني اون فونكسيون دو 1000 غتعطيني 5,500 درهم. دونك هي 5,500 درهم. متفقين؟ دونك دابا ممكن نلقاو لوكو كيفاش كنلقاو حسب الدرس ديالنا. راه ديما راه كاين في الديسكريبسيون، راه كاين لو لين ممكن تشوفوه. وانني غناخد توتال وكنقسمو على لو نومبر دونيتي دوفر. يعطيني 202. نشوفو الا كاينه شي فاصله. فوالا دونك نفس الامر غادي نطبقوه على البقيه. الناس اللي كتعرف الاكسل راه يكفي انني نجر هادي هنا غادي يحسب لي كلشي. فاهمين؟ يعني شنو درت هنا؟ خديت هادي قسمتها على هادي عطاتني هادي. نفس الامر خديت هادي قسمتها على هادي عطاتني هادي. نفس الامر ها نتو شوفوا معايا 388 ألف مقسومة على 990 شحال غتعطينا؟ 312. نفس الأمر غناخدو التوتال نقسموه على لو نومبر دونيتي دوف غيعطيني هادي. فوالا 346,500 مقسومة على 5,500 غتعطينا 63 درهم. دونك سالينا طابلو دو ريبارتيسيون دي شارج انديريكت. نمشيو للسؤال اللي وراه. دونك calculer le coût d'achat des 3 matières premières. Donc 3 matières premières خصنا نكالكولي le coût d'achat. فوالا الكو داشا الطابلو ديالو كيكون على هاد الشكل. غنديرو هنا M1 M2 M3. دونك شنو عندنا من خلال المعطيات؟ عندنا غير لي زاشا، لي شارج ديريكت اللي عندنا هما لي زاشا. كاين غير لي زاشا ديولي. و لي شارج انديريكت عندي لابروفيزيونمون. دونك سيكسيون ابروفيزيونمون هي اللي عندي في لي شارج انديريكت. دونك غادي نجي هنا لي زاشا. شحال شريت؟ كنرجع للمعطيات ديالي.
شحال شرينا؟ شارين 300 ألف كيلوغرام ب3,539,340. غادي نحطها هنا 300 ألف 300 ألف كيلوغرام. فوالا دونك بشحال شريناها؟ 3,539,340. دونك نجيو نكتبوها هنا 3,539,340. فوالا دونك لابروفيزيونمون شحال عندي في لابروفيزيونمون؟ شحال غندير؟ انا شاري 300 ألف، دونك 300 ألف حيت لابروفيزيونمون اون فونكسيون دو 1000. دونك غادي نجي غادي ناخد 300 ألف ديالي ونقسمها على 1000 غتعطيني 300. دونك هنا لابروفيزيونمون عندي 300. بشحال مقيوم عليا؟ 202,2. Donc 202,2. وهنا شحال غتساوي لي؟ هي هادي فوا هادي غتعطينا 60,660. دونك هنا توتال هو هذا بلوس هذا غادي يعطيني 3,600,000. وهنا التوتال شحال شاري انا؟ ما غنديرش هادي زائد هادي، راه كاين اللي كيغلطوا كيديرلك هادي زائد هادي. لا انا راه كنشوف غير شحال شاري، ما غنشد لا هادي ما غنجمعها مع هادي. شحال شاري؟ شاري 300,000. دونك شحال غتقام عليا؟ هي هادي مقسومه على هادي، يعني مجموع مقسوم على شحال شريت غتعطيني 12 درهم. مزيان نمشيو لام 2. ام 2 شحال شاري؟ ام 2 شاري 200,000. 200,000 نكتبها هنا 200,000. 200,000 هنا عطاوني بشحال مشريه، ما عطاونيش توتال، عطاوني غير المونطو البري يونيتير. دونك جوج دراهم و 7,978. غادي نجي ندير هنا 2,7,978. دونك بشحال غادي تقام؟ هنا نخليوها كيف ما هي، كيف ما عطاوها لينا. فوالا دونك غادي نجيو هنا شنا هي هادي فوا هادي غتعطينا 559,560. عاوتاني هنا هي 200,000 مقسومة على 1000 هي 200 ب200 و2.2. شحال غتعطينا؟ هي هادي فوا هادي، اي فوالا 40,440. عاوتاني هنا غنجمع هادي زائد هادي، وهنا ما غنجمعش هاد الجوج. ديما شحال شاري؟ شاري 200,000. بشحال غتقام عليا؟ هي هادي ديفيزي شحال شاري؟ هي 3 دراهم. نمشيو لام 3. ام 3 شحال شارين؟ شرينا 125,000. دونك غادي نحطها هنا 125,000. عطاوني البري يونيتير 7,278. دونك 7,278. نفس الامر نخليوها كيف ما عطاوها لينا هنا. اي فوالا شحال كتساوي؟ هي هادي فوا هادي هي 912,225. دونك هنا 125 مضروبة في 202.2. ونشوفها شحال غتعطينا. هادي فوا هادي
هنا بيان سور عندي توتال، هنا 125,000 ديما كيف قلنا شحال شاري، وهنا هي هادي ديفيزي هادي غتعطينا 7.81. 7.81. بلاتي عندي شي غلط، هادي 125 ماشي 120، 125. دونك هي 7.5. فوالا 7.5. هذا هو الجواب ديال السؤال ديالي. كل ماتيير بوحدها. انت ممكن ديرها بحال هكا الا كانت غتقدك الورقه ديال التحرير، ما كانش راه دير كل طابلو بوحدو، حتى هادي راه طريقه مقبوله. دونك نمشيو للسؤال الموالي. السؤال الموالي غيكون هو لانفونتير، لان الناس اللي قارين الكور ديالهم مزيان راه عارفين الطريقه باش كتمشي هو انك الكو داشا، لانفونتير ديال الماتيير بروميير، الكو برودكسيون، لانفونتير ديال البرودوي فيني، وكنمشي نحسب الكو دو روفيان انسي دو سويت. دونك هنا هما لان نظرا للوقت ما بقاوش كيعطيو، او ما نقولوش ما بقاوش كيعطيو، غير بالنسبه لهذا الامتحان ما عطاوش حدهم، غيحبسوا هنا. السؤال هو لانفونتير، فوالا لانفونتير وغير ديال ام 2، ما ديرش لنا ام 1 و ام 3، غير ام 2 بارك عليك. دونك كنظن ان التمرين كان في المتناول. غنجيو لام 2. واخا نشوفو شنو عطاونا الستوك انيسيال. ها هو ستوك انيسيال ديال ام 2 50,000 ب5 دراهم ونص. دونك غنجي نديرو هنا. دونك ستوك انيسيال عندي 50,000. 50,000 هذا هو ستوك انيسيال ديالي. فوالا 5 دراهم اونس. والمونطون بشحال مقيوم هاد ستوك انيسيال. دونك هذا هو المونطون ديالو. بالنسبه لي زونطري ديالي، لي زونطري ديالي ام 2 هما هادو. لي زونطري داخله 200,000 بالثمن ديال 3 دراهم. دونك هاد السطر هذا كنعاود نقلو. الناس راه اللي مديرين راه عارفين كيفاش كتمشي الامور. هنا غادي نجمع التوتال، هي هذا زائد هذا. هنا عاوتاني توتال هذا زائد هذا. وهنا هو هذا ديفيزي، لان قالك الكموب ديفيزي هذا هي 3.5. دونك 3.5 هنا كلشي غيدخل ب 3.5. كلشي غادي يدخل ب 3.5، او عفوا هنا اللي غيخرج ب 3.5، والستوك اللي غيبقى 3.5. 3.5. فوالا. دونك السورتي هنا السورتي، وهنا ستوك فينال. اي فوالا. هنا عاوتاني غتبقى هادي، وهنا غتبقى هادي. دونك السورتي شحال خرج؟ اللي خرج غادي نجي نشوفو في الكونسوماسيون، لان الماتيير بروميير غتمشي تكونسوما. دونك الماتيير بروميير 2 ها هي شحال خارجه 160,000. دونك غادي ندير 160,000، هادي هي اللي خارجه 160,000. دونك هي 160 في 3.5، الثمن ديالها هي 560,000. ستوك فينال هو هذا هذا. دونك غناخدو 250,000. شوفوا معايا انا مزيان،
250,000 ناقص 160,000 اللي مشات تكونسومات، شحال غتعطينا؟ غتعطينا 90,000. نشوفو هما شنو قالوا لنا على ستوك فينال. ستوك فينال هما قالوا لنا بقات 89,000، يعني ستوك فينال اللي بقى، يعني من بعد ما داروا هما لانفونتير فيزيك، يعني ملي شافو بقات 89,000، ولكن انا في الوراق خاصها تبقى ليا 90,000. اذا هنا ستوك فينال غندير فعلا غير اللي بقى ليا هي 89,000 هي اللي بقات. غادي نديروها نشوفو المونطون ديالها شحال، وكنجي هنا لتحت فشحال ضيع. انا نورمالمون خصها تبقى ليا 90,000، شحال ضيع؟ ضيع في 1000 كيلو، ضيع فيها دونك مالي. وشحال الثمن ديالها؟ الثمن ديالها هو 1000 في 3.5 اللي هي 3500 درهم. دونك هذا هو التمرين ديالنا. نتمنى يكون كلشي واضح. بيان سور كان تمرين بسيط، ما فيش قوه داكشي اللي خدمنا في الكور ديالنا واللي خدمنا في امتحانات فاتو، كيعطيوك دير الانفونتير ديال كلشي، دير البرودوي فيني، دير ما الى ذلك. دونك كان امتحان في المستوى، نتمنى انه يكون مفهوم، واللي ما فهم شي حاجه كيف العاده يتواصل معايا على الواتساب. والى فيديو اخر، وان شاء الله نلقاو تمارين اخرى خاصه بهذا الامتحان ونخدموها. في امان الله، استودعكم الله والسلام عليكم.